السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبروك للأهلي، ألف مبروك مبروك. واحد مرة واتنين وتلاتة لحد 43. الأهلي يا جماعة مش شايف حد. كولر جاي يقول لك أنا جاي أعمل قلق في مصر وإفريقيا. كولر نزل الماتش لقى أوزيريو مؤلف مش بيلعبش، بيلعب ارتكاز ومفيش حد. الزمالك مش موجود في نص الملعب. قال لك ده راجل طيب قوي. قال ده الناس دي ناس طيبين. نزل الرجاله، نزل الشحات طق اول جون. صاروخ في صبحي هيعمل ايه؟ ما عرفش يجيبها. الشوط التاني طق صاروخ. صبحي قال له يا عم حرام عليك، وانت مالكش اخوات؟ ما فيش غيري. قال له خلاص يا عم. جه معلول ببطن رجله على يمين صبحي، جون. الزمالك راح فين؟ ما تعرفش. طب اوزوريو فين؟ اوزوريو كان بيبص في ورقته، ما تعرفش يبص في ورقته بيعمل ايه. طب يا عم غش من كولر، يعني بص غش من كولر كده مش هيتعمل لك محضر غش. اقعد بص الكولر شوف بيعمل ايه. وبعدين كابتن خالد الغندور كان بيقول لك ده مدرب معاه احسن سي في مصر. يا عم ده ولا سي ولا في. احنا الشوط الاول بنتفرج على الاهلي بس يا جماعه. الاهلي نزل فعلا، بيلعب نفسه. الناس بتحرك براحتها، سيطره، ضغط، كل حاجه عملها الاهلي. درجه الاستحواذ كان حوالي 65 35 او 64 36 حاجه زي كده. ومعرفش ازوريو مين اقنعه يلعب بالطريقه دي، ان مفيش لاعب ارتكاز او مفيش، ما بيلعبش بارتكاز. يا راجل انت حرام عليك. زيزو حد يرجعه ورا؟ انت لغيت زيزو. طالما لغيت زيزو لغيت الزمالك. هو زيزو دلوقتي هو الزمالك وانت لغيته. طب شيكابالا بادئ بيه يعمل ايه؟ شيكابالا شويه ويتعب واحنا عارفين. شيكابالا شويه ويتعب. بس بصراحه الاهلي ولا شيكابالا ولا اوزوريو ولا زيزو ولا اي حاجه. الاهلي السنه دي يا جماعه بيعمل عظمه. الاهلي في الشوط الاول بيغني لوحده. الاهلي الشوط الاول بيغني لوحده. يعني مفيش حد، ما بيلعبش حد. وهو ده الاهلي، والاهلي عودنا على كده. والاهلي جاي يقول لك انا دوري بلا هزيمه، حتى بما فيهم الزمالك دوري بلا هزيمه. فالاهلي السنه دي وكولر ده راجل لازم الناس تتعلم منه. كولر جاي بيدي دروس. بقول لك جاي بيقول انا جاي اعمل قلق في مصر. ومبروك تاني للاهلي، و100 مبروك يا جماعه. احنا قعدنا كل ساعه تقريبا بنقول الاهلي مبروك. كولر الراجل يعني ايه، كل ما يعدي على حد ياخد بطوله. كل ما يعدي ياخد بطوله. الاهلي طبعا زي ما احنا شفنا كده نزل الشوط الاول مستحوذ، سيطر على الماتش بكل جوانب الماتش. كل حاجه عملها. طبعا كسب في الشوط الاول جاب 3 اجوال، وده سكور حلو. ده غير اللي ضاع طبعا، غير كهربا ضيع، غيره ضيع، غير قفشه اللي جت في العرض. يعني الاهلي كان يطلع مثلا 5-0 الشوط الاول، وكان فكرنا بزمان ب6-1 والكلام ده. بس هو الراجل بصراحه، لعيبه الاهلي طلعت رحيمه بالزمالك وجابت 3-0 بس. خلص الشوط الاول 3-0. نزل الزمالك الشوط الثاني. اوزوريو طبعا راجع نفسه، رجع غير الخطه ونزل لعيبه وغير المهم الزمالك فعلا بقى شكله حلو. نزل لعب الزمالك، جت ضربه جزاء من ديانج، زق اللاعب لعبها زيزو فعلا حطها حلو، جت في الشناوي. بقى جون 3-1. الزمالك قال لك هرجع، كولر قال لك لا ترجع مين؟ اما غير تغييراته هو كمان. طلع تاو وطلع الشحات لانهم فعلا تعبوا. طلع فخري، نزل ناس تانية. رجع الماتش بقى متساوي تقريبا. الشوط هجمات هنا هجمات هنا. وجت عارضه لزيزو برضه في عرضه زيزو شاطها حلو، جت في العارضه. المهم الاهلي فضل يموت اللعب يا جماعه، يموت اللعب، يباصوا مع بعض لحد بلس 90 زي ما احنا متعودين من الاهلي. الاهلي خلص الماتش جاب 4-1. ولو الماتش طول شويه كان ممكن يوصلوا ل6-1. بس هو ايه، الماتش انتهى 4-1. و4-1 دي كمان يعني الزمالك محظوظ. الاهلي كان ممكن يزود الموضوع عن كده كتير. كان ممكن يزود فعلا الاجوال عن كده كتير. بس هو الزمالك محظوظ في كده بصراحه. وبرضه احنا قلنا قبل كده في الفيديو اللي فات ان في فوارق فنيه بين الاهلي والزمالك كتير قوي. الفتره دي في فوارق كتير قوي بين الاهلي والزمالك، برغم غياب مروان عطيه اللي هو اثر على الاهلي طبعا. بس الاهلي زي ما عودنا الاهلي بمن حضر. ايا كان بقى، مروان غايب، الشناوي غايب، شوبير موجود، غيره غايب. الاهلي بصراحه عودنا الاهلي بمن حضر، وخاصه مع كولر بيعمل روتيشن كويس جدا، وخلي اللاعب اللي بره زي اللي بيلعب. فلما لاعب يخرج ولاعب ينزل ما بنحسش بالفرق. فجد كولر بصراحه يا جماعه الراجل ده بيعمل عظمه. لازم المدربين كده يجوا ويتعلموا منه، يدي محاضرات للمدربين في مصر. مش بقى الراجل يعني قاعد تحس ان هو هادي. يعني انت شايف كولر الراجل تحس ان هو هادي مفيش حاجه، لكن هو بيفكر. هو قاعد قاري الماتش وعارف هيعمل ايه وعارف مين اللعيب اللي هينزل. وزوريو على الجانب التاني الراجل يعني مش عارف، هو النوته دي تقريبا غاليه عليه. فهو بيقعد يبص في النوته كتير. على راي كابتن مدحت شلبي، يا ابني اللي ذاكر ذاكر.
ما خلاص اللي ذاكر ذاكر يا ابني، انت جاي تذاكر هنا قبل الامتحان ب5 دقايق؟ ده مش في قبل الامتحان، ده جوه الامتحان جاي يذاكر. ما ينفعش. المفروض تتعلم شويه من كولر وتنزل صح وتقرا الملعب صح. بس حتى لو قريت الملعب هتعمل ايه مع كولر؟ الراجل جاي بقول لك، جاي بيقول انا جاي اعمل قلق. يعني كولر بصراحه ما بيديش فرصه لاي فرقه. بينزل هو جون من الاول، خلص الماتش واحده واحده، جون كمان تالت رابع زي ما عمل مع الزمالك. الغريبه ان الاهلي عمل نتيجه كبيره على الزمالك، ما عملهاش مع فرق مع احترامي اقل من الزمالك. الفرق التانية كانت بتلعب عن الزمالك، كانت بتقاوح قدام الاهلي عن الزمالك. يعني كان ممكن الاهلي يكسب 1-0 مثلا، فيوتشر اتعادل في حاجات كتير، لكن الزمالك اصلا مفيش. يعني برضو الزمالك المفروض يبقى هو اسمه الزمالك، يعني نازل يلعب حتى الماتش يبقى احسن. الشوط الاول احنا ما شفناش الزمالك اصلا، فنزلوا يا دوب الشوط التاني هو اللي الزمالك بقى ليه شكل. بس هنرجع ونقول تاني مبروك للاهلي. مبروك للاهلي تاني مره وتالت مره. قلنا لحد 43 دوري، لحد 11 افريقيا، وعن الاهلي بقى حدث ولا حرج. كاس العالم هو ده الاهلي يا جماعه. والاهلي السنه دي زي ما قلنا خلاص قال انا مش شايف حد. انا مش شايف حد ولا في مصر في الفرق المصريه ولا في الفرق الافريقيه.